غادي نشارك معكم القصة اللي وقعت في نيس، ونحاول نشارك معكم هنايا التصاور اللي داروا مواقع التواصل الاجتماعي اولا اللي داروا الصفحة الرسمية ديال الخبر. Alors هادو واحد جوج الناس ساكنين في Les Moulins، في السكن الاجتماعي ديال Côte d'Azur ابيض. Les Moulins منطقة معروفة في نيس باللي فيها يعني واحد نقولوا حنا logement social، mais يعني ما ننصحكمش تسكنوا فيه، باختصار فيه دائما المشاكل. هاد جوج الناس سادين على 40 خروف موجدينهم لنهار العيد، 40 خروف في 12 mètres carrés. واصلا من شدوهم لقاوهم déjà ذبحوا واحد والدمويات وحاله والدنيا. بطبيعة الحال bien sûr من الناس، يعني انا ما فهمتش واش هاد الناس مثلا يعني 40 خروف، خروف وكتحصلي فيه باع ما عرف شنو، وهما 40 واحد جايبينو وفين فرنسا اللي اصلا القانون كيمنع تصرف بحال هذا همجي. على العموم اول اجراء داروا معاهم le maire ديال نيس انه اولا طالب لهم باقصى عقوبات، وثانيا بطبيعة الحال يخرجوا من السكن الاجتماعي، ما يتعطى السكن الاجتماعي. ثالث حاجة يعني توجهت لهم جوج ديال التهم، اولا اساءه معاملة الحيوانات، وثاني حاجة يعني انشاء مسلخ غير قانوني او لا الا بغيتو بحال abattoir sauvage. جاو داروه في وسط السكان في العماره، كتبوا l'adresse العماره، كتبوا الدرب، كتبوا كلشي مكتوب فين لقاو هاد الناس هادو. فاذا اول حاجة شوفوا التصويره فين مجموعين في 12 mètres carrés، جامعين 40 خروف. جات الدولة دات دوك الخرفان، داتهم كاملين لمارساي، مشاو دوزوهم واحد la visite médicale باش يشوفوهم واش راهم بصحة جيدة ولا لا. واحد المعلومه، ماشي في Moulins هاد المره، بقى واحد اخر في Les Moulins، هادي في quartier ديال les Liserons، وحتى هي يعني quartier احسن من Les Moulins، ولكن حتى هي نوعا ما مهمشه نوعا ما. فعلى العموم سواء في هاد ال quartier في وحده اخرى، هاد التصرف هذا، كتبوا لي التعاليق كي جاكم، واش هادو ماشي عرضوا راسهم للحبس باش يديروا التجارة ديال الخرفان بمناسبة عيد الاضحى؟ انا كنشوفهم بلي غامروا، ما عرفتش، يعني بنادم غامر لدرجة غبيه.